واحد. السلام عليكم امير، بخير؟ كلشي مزيان؟ المهم اجيو معنا شوفوا معنا مشترياتنا من واحد السوبر ماركت هنا في اسطنبول. احنا غادي ندخلو نتقداو قدامكم من هنا. يلا، اول حاجة كتدخلوا كتلقاو على ايدكم الخضار، ياك ايلو؟ امير اول حاجة كيمشي كيجيب هاد الكروسه هادي، هاد الكروسه العجيبه. ايلول، واحد الدري صغير ضحكني واحد الفيديو ويكتب واحد ال commentaire، قال كويلي امير باقي كيلعب. خويا راه باقي كتلعب معاه ايلول، وباقي كنلعب معاه انا ماما، وباقي كيلعب معاه بابا، وباقي كتلعب معاه جداه الله يخليها ليه. وغنبقاو نلعبوا ونشرفوا ونبقاو نلعبوا ويولد ولادو ان شاء الله لا بقيت في الحياة ونبقاو نلعبوا. ياك ولدي؟ اريدك الرضا، لعب وليدي لعب. هادو راه هبلوا، ماشي كلشي هذا، واحد التعليق ضحكني. بقى تلعب، بقى تلعب، بقى تلعب، نبقى نلعب انا ولدي، ياك ايلول؟ العب على قلبك، ياك؟ نلعب معاك انا وماماك وباباك وجدك. اي والله يخلينا ليه يا سيدي يا ربي. هاني هزيت يدي. حنا راه شارفين، انا شارف، انا والده اموري وماما جداه وبابا وباقيين كيلعبوا معاه، وفيما كنمشيو كاين الالعاب كندخلوا نلعبوا. ايوا المهم خليكم معنا تشوفوا. هذه هضره خاوية كاع، ما كيهمنا هذا الشيء هذا، كنموتوا عليكم حنا. ها امير خدا هاد النضاضر، هذا هو النضاضر. شحال من نضاضر عندك؟ ما تكذبش، عنده القيامة ديال النضاضر. دابا ما بغاش يقول لي. يلا وحدين وحدين، اجي اما. ها كاينين هادو امير، فين اللي بغيتي؟ هادو ولا هادو؟ ها شوفوا هادو زوينين. اش بغيتي؟ هذاك لا، كاين الالعاب عندنا في الدار. نشوف. كنت rose. لا دا rose، فهمت فهمت، ما بغاش rose. زعما ايلول مشات لهاد الجهة هذه فيها الخبز. ايلول كتاكل الخبز، هذا هو الخبز عندهم. شوفوا الكومير تبارك الله قداش عندهم. هادشي تسقاطه، هادشي ديال الحلوة ما كيعجبنيش انايا، هادشي ديال الكيك ديالهم وهادشي هذا ما كيعجبنيش. ديال اش؟ ديال طاكوس. اوكي، دابا جينا لهاد الجهة هادي. حنا العام اللي جاي صرنا كناخذوا الماعن. ها قول لي نتوما ما عندكم ما ديروا بهاد الشيء هذا، هذيك المحرمات الممنوعات. كي دايرين بعدا؟ بخير؟ كي دايرين مع هاد العطله؟ كاين شي صهد عندكم ولا لا؟ هنا الحمد لله، قالوا لي المغرب سخون شويه، لا هنا الحمد لله. شي انا تابعه هو ايلول. يلا خذيها، هاني بقيت تابعه كنقلب عليها حتى لقيتها. المهم حنا راه خرجنا هاد الماركت غير حدا الدار عندنا. يلا خذيها، لا لا خذي. ايلول خدات الحار، قالت لينا ولي ناخذ، وخدينا الموطار. قالت لك ديال المغرب احسن من ديال هنا. اش خديتي؟ اندومي؟ واش انت اندومي؟ اندومي ممنوعة ممنوعة. شوفوا وليت كنمنع عليه بزاف المواكل لان ماشي صحيين وماشي صحيين. ماشي همتني الاندومي ولكن ماشي صحية ولدي. ايوا فطرت لي ستونت. شوف هاد الصنيديلات زوينين صراحة. باسكت. ديال الباسكيت. طون ما عندش انا، كيعجبو الطون في المغرب، هنا ما كيعجبوش. ملي كتكون شي بلاصة فيها الناس ما كنبغيش نصور لكم. دابا جينا لهاد الجهة هادي، خدينا ضوء، بغينا نديرو واحد الوصفة كما كتشوفوا. ايوا حنا غاديين دابا. شنو هادشي؟ كلشي عندنا ياك؟ بالنسبة لهادشي هذا كلشي عندنا في الدار. شوفوا هادي، راه يلا تقدينا هنايا، يلا مقدين وجايين. نعم امير، ما عرفتش فين هو هذا كيعيط عليا. امير ها هو. اشنو جبتي؟ غنشوف نقرا. شوكولاتة كيت كات. كيت كات. يلا نزيد اخويا زيد. خديت كلينيكس للطوموبيل. هادو شون هادي ديال الماكينة ديال الصابون فيري. خدينا هذاك الشيء اللي خاص للدار. هادي راه خديتيها، شتا كيت كات. المهم كنحاولوا نبارطاجيو معكم غير شي حاجة، نضحكوا معكم شوية، نتوما اللي طلبتوها مني، وفيما نكون مساليه علاش لا مرحبا. امير البارح بالليل طلبني، قال لي ماما نجوى بغيت شوكولا دبي. ها هو كاين هاد la glace هذا ديال شوكولا دبي يا امير، شتيه؟ انا نزومي ليه، ها هو. هذا. اه، كاين هذا، كاينه هذه بالفستق، هاد الشوكولاتة بالفستق، ها هي هاد الشوكولاتة بالفستق، لا. هذه. اه. الشوكولاتة هذه. الشوكولا دبي، حيد نشوف، يلا حيد نشوف نوريهم. بلاتي غنمشيو. اجي كتقلب على صدر الدجاج. المهم هادشي اللي كاين امير ديال الشوكولا دابا، كاينه هادي. عامرة بعدا. عامرة هي، شتي. انا نخذ هذه اللي كناكل في المغرب وعارفين المذاق. اش بغا الشوكولاته؟ غير طلبني على شوكولا دبي. خذي حتى شوكولا دبي وحده وزيدوا تقعدوا عليا. بغيتي الشوكولاته؟ يلا حيدي، يلا اجي. بغا يبدلها، نتوما شوف، راه مبغيتش لك سقاطه بزاف، حاجة وحده. المهم هاد الجهة كاملة فيها هاد الشيء هذا. وريني شنو جبتي، وري. هي هذه. هي هذيك. يلا يلا زيد اخويا. اجي، انت قلتي بغيتي الدجاج، اجي اجي. عرفتو انا ولادي والفريت. اكبر كده. شو دابا ايلول هزت هذيك الصغيرة وهو هز الكبيرة. ايوا شوفوا معايا، خاصها عهوده حتى هي تهز. شو واحد هذا قداش؟ اي ايطرو كيتشوب ما كيعجبنيش. كنقلبوا على الدجاج. شوفوا امير، ها هز هز مع الحليب ماشي مشكل. ابا جدي كبير هذاك ولا؟ يلا غيهزو غيهز الحليب ديالو. علاش ما كيعجبكش يا امير الحليب ديالهم؟ قالك الحليب ديال المغرب اللي مولفو بزاف. شتي ولدي، الله يحفظو ليا. ها الحليب عندهم. ايلول بغات فول السوداني، خدات هذا بالعسل. يلا صافي، لا بالعسل ناكل اختي. ما قتلوني ما حياوني. هذه داروها الاولاد اللي كيقراو مع امير، درتوها في ياك، درتوها في الحفلة، داروها في الحفل المدرسي اخر السنة. يلا زيدوا وليداتي الله يرضي عليكم. لا خديتها صافي، خديتها. يلا جينا صافي لقينا الدجاج، ها هو. صافي دابا يا نمشيو نخلصو هادشي هذا. من بعد ما كتقداو كتحطو هنايا، كتخلصوا روسكم كلشي ديروه روسكم. ولما كي هنا عندك تتخلصي وحده بوحده. خدينا هذا وخدينا هاد الميكات هادو، وامير ها هو تا هو هازينا. ورينا شحال خلصنا، وريه. خلاص خلصنا 8000، بلاتي ارى 8684. هاك كدير ticket، تدير ticket عاد كتخرج. ايوا ها انت تليفون صغير ايفون. يلا زيدو يلا. المهم صحتنا وراحتنا صافي، تقديتي اش بغيتي. يلا خويا، يلا نشوفكم فيديو جديد ان شاء الله، ولكن غنبارطاجيو معكم شي حاجة زوينة، نمشيو لبلايص زوينين ان شاء الله.